المشاهدون الأكارم، سعدتم مساءنا أينما كنتم بكل خير. نشرة الأخبار نقدمها لكم من الفضائية الإرتيان، سهلها بالعناوين. الدراج بنيام يصنع التاريخ بفوزه المرة الثالثة. مناقشات حول برامج النصف الثانوي من السنة الاتحاد الوطني للشباب وطلبة إرتريا. المرأة في الإقليم الجنوبي تقيم تنفيذ الخطة الخمسية لتطوير المرأة. أمريكا تعتزم نشر صواريخ توماهوك وأسلحة بعيدة المدى في ألمانيا. الصين وغينيا ترفعان علاقاتهما إلى مستوى الشراكة الاستراتيجية. وتايوان ترصد 66 طائرة عسكرية صينية بمحيطها ومدمرة يابانية قربها. أهلا بكم إلى تفاصيل النشرة. حصل الدراج الإرتري بنيام قرماي اليوم على المركز الأول في المرحلة 12 من طواف فرنسا للدراجات في نسختها 11 بعد 100. وقد تغلب بنيام على أشهر الدراجين عالميا والمرموقين أيضا، وقطع مسافة السباق البالغ طوله 203.6 كيلومترا في 4 ساعات و17 دقيقة و15 ثانية. وفي مشاركته الثانية أصبح بنيام أول متسابق يفوز بثلاث ميداليات في طواف فرنسا للدراجات رقم 111، حيث احتل المركز الأول في المراحل الثالثة والثامنة والحادي-عشر. وبفوزه في المرحلة 12 أضاف بنيام 61 نقطة ليرفع رصيده إلى 328 نقطة. وفي السباق على القميص الأخضر يتقدم بنيام على البلجيكي جاسبر فيليبسن صاحب المركز الثاني بفارق 111 نقطة. ناقش الاتحاد الوطني للشباب والطلبة في إرتريا في 19 من يونيو التقدم المحرز في النصف الأول والخطط المستقبلية. وأفاد رؤساء الأقسام المركزي والإدارات الإقليمية أنه تم تنفيذ برامج سياسية وتنظيمية واجتماعية واقتصادية وثقافية وإخبارية ناجحة. تم تقييم الدورات التدريبية المدنية في جميع الأقاليم والندوات والحملات التي تم تنظيمها لرفع الوعي السياسي لدى الشباب والطلاب. وكذلك أيام تنظيم الاتحاد والمهرجانات على شكل مسابقات في جميع الكليات، والجوائز المقدمة لطلاب ناجحين على أنها تقدم مشجع. وتم الاتفاق على تنفيذ برامج توعوية للمشاركين في الحملة التنموية الصيفية وتنشئة المبادرة وتعزيز منظمات الاتحاد وإجراء أنشطة لتعزيز حب الطلاب للتعليم والقراءة وتطوير مراكز الابتكار. وفي كلمته الختامية قال رئيس الاتحاد الوطني للشباب والطلبة السيد صالح أحمد دين إنه تم بذل جهود جادة لزيادة مساهمة الشباب والطلاب في المجتمع من خلال تنفيذ برامج تحفيزية نوعية وفعالة مصحوبة بالأبحاث، ودعا إلى التعاون اللازم من جانب مدراء المديريات وإدارات الضواحي وأصحاب المصلحة الآخرين. أجرى الاتحاد الوطني للمرأة الإرتريا في 9 من يونيو تقييما لتنفيذ الخطة الخمسية لتطوير المرأة في الإقليم الجنوبي. وقالت رئيسة فرع الإقليم السيدة سنايت أف ورقي إنه تم القيام بعمل جدير بالثناء لرفع مستوى الوعي وتنظيم المرأة وزيادة قدرتها التنافسية في جميع الجوانب وتعزيز قدرتها الاقتصادية. وقدم المدير العام لقسم الخدمات الاجتماعية بالإقليم ورئيس اللجنة الإقليمية لتطوير المرأة السيد قال أبتس فاسلاسي تقريرا عن التقدم المحرز في تعزيز المنظمات والجوانب الصحية والاجتماعية والقدرات الاقتصادية خلال السنوات الخمس الماضية. وقالت السيدة سنايت اللجام أثناء عرضها لتقييم الخطة الخمسية الرامية لتطوير المرأة في الإقليم الجنوبي إنه تم تنفيذ ما بين 30 إلى 50% من البرامج. من جانبها قالت رئيسة اتحاد المرأة السيدة تخاء تسفى ميكائيل إن نضال المرأة من أجل المساواة هو نضال أجيال، وذكرت أنه من الضروري العمل معا لضمان استمراريتها وتطورها. ودعا حاكم الإقليم الجنوبي السيد أبتس فاسيون كافة شرائح المجتمع إلى المساهمة في التنفيذ الفعال لبرامج المرأة، ودعا إلى دراسة تراجع أعداد النساء في التعليم الثانوي وإيجاد الحلول له.
ويعمل اتحاد المرأة على خطة استراتيجية مدتها 5 سنوات بناء على مسح لإنجازات المرأة وتحدياتها على مدى 25 عاما ونتائج الندوة الوطنية والمؤتمرات الإقليمية لعام 2017. قام مركز التدريب المهني بمصوع بتخريج 389 متدربا في مجالات تكنولوجيا الكمبيوتر والسياحة وإعداد الطعام وشبكات الكمبيوتر والإلكترونيات والأعمال المعدنية والحجرية والكهرباء. وفي حفل الافتتاح الذي جرى في 9 يوليو قال نائب مدير المركز المهندس أخليل أسمرام إنهم يقدمون تدريب للمرة السابعة بانتظام منذ يوليو 2023، موضحا بأن مشاركة المرأة وصلت إلى أكثر من 56% هذا العام. وقال إن المتدربين 91 المتخرجين في مجالات الحدادة والخراطة والكهرباء هم جزء من المتدربين المقيمين في مديريات الشمال وجنوب البحر الأحمر بالتعاون مع وزارة العمل والرعاية الاجتماعية. وأضاف أن المتدربين سيزورون مؤسسات مختلفة لاكتساب المزيد من المعرفة، وسيشارك المتفوقون في دراستهم في التدريب على الأعمال الصغيرة. قال المدير العام لقسم العمل بوزارة العمل والرعاية الاجتماعية السيد والديسوس إليسا إن الوزارة تعمل بجدية مع مختلف مراكز التدريب المهني لإحداث تغييرات اجتماعية واقتصادية، وأشار إلى أن الوزارة تعمل بشكل جدي مع مراكز التدريب المهني المختلفة. وقال ممثل الخريجين التدريب النظري والعملي سيمكنهم من العمل بفعالية على أرض الواقع. وفي كلمتها الختامية قالت حاكم إقليم شمال البحر الأحمر السيدة أسمرة أبراهام أن التدريب المهني له أهمية قصوى في الوقت الذي تركز فيه الحكومة على التنمية، مؤكدة استعداد إدارتها لدعم أنشطة الكونفدرالية. وفي الختام اطلع الضيوف على الأعمال التي أنتجها المتدربون. قدمت الجمعية الوطنية لمعاقي حرب القدامى في إقليم عنسبة قروضا بدون فوائد إلى 10 من عضواته. وقال رئيس الفرع السيد الشمولي والد قرقيس إن عملية القرض التي تمت وفقا لمطالب والظروف النساء في كرن وعلب العد وعتكلزان وحقات كانت استمرارا للقروض الممنوحة ل 26 امرأة في السنوات السابقة. وتوجد 349 امرأة في إقليم عنسبة تعيش تحت مظلة الجمعية الوطنية لقدامى المحاربين. من ناحية أخرى أشار تقييم النصف السنوي للفرع الذي انتظم في نفس اليوم إلى ضرورة تعزيز الجهود الرامية إلى تنمية قدرات المرأة وجعلها مستفيدة من موارد الجمعية. وقال المدير العام لقسم السياحة في الإقليم وعضو اللجنة المركزية للجمعية الوطنية لقدامى المحاربين السيد سالم علي السالم إن الجمعية ستراقب بجدية استخدام قرض المساعدة والقروض لأعضائها، ودعا مدراء المديريات وإدارات الضواحي إلى التعاون لخلق بيئة عمل مريحة. تسببت الأمطار الغزيرة المصحوبة بالرياح العاتية في حدوث أضرار في الممتلكات في ضاحيتي تيلوك وبسيس في مديرية الشعب إقليم شمال البحر الأحمر. وأفادت التقارير الواردة مؤخرا بأن الكارثة الطبيعية دمرت مدرسة بسيس وتركت عددا من اللوازم المدرسية خارج نطاق الصلاحية وفقا لتقارير متأخرة من مكان الحادث. مشاهدينا فاصل قصير من ثم نعود لمتابعة الأنباء على الصعيد العالمي. أهلا بكم. تعتزم الولايات المتحدة نشر صواريخ كروز من طراز توماهوك وأسلحة أخرى بعيدة المدى في ألمانيا بشكل مؤقت اعتبارا من عام 2026 وفقا لبيان مشترك بين الولايات المتحدة وألمانيا تم نشره على هامش قمة حلف الشمال الأطلسي الناتو في واشنطن. ويجتمع قادة الدول الأعضاء في حلف الشمال الأطلسي ضمن مجلس الحلف الأطلسي الذراع السياسية العليا للناتو بعد ما أحيوا الذكرى 75 للتحالف العسكري الغربي. وأكد الرئيس الأمريكي جو بايدن أن الحلفاء سيزودون أوكرانيا مع مجموعه 5 أنظمة للدفاع الجوي بينها 4 بطاريات من نوع باتريوت وصواريخ أرض جو فعالة خصوصا في اعتراض الصواريخ البالستية الروسية. وستساهم في توفير هذا الدعم ألمانيا وهولندا ورومانيا وإيطاليا أيضا.
أعلن الرئيس الصيني شي جين بينغ ونظيره البيساوي عمارو سيسوكو إمبالو رفع العلاقة بين بلديهما إلى مستوى الشراكة الاستراتيجية، وأشرف على توقيع عدد من اتفاقيات التعاون الثنائي. وقال شي جين بينغ لدى استقباله رئيس غينيا بيساو الذي يقوم بزيارة رسمية إلى بكين إن البلدين يربطهما تاريخ مميز من الصداقة، وأن الصين مستعدة للحفاظ على تبادلات ودية ووثيقة مع غينيا، ومستعدة لمواصلة تقديم الدعم قدر استطاعتها لمشاريع البناء المحلي في البلاد. وأضاف شي بحسب ما نقلت وسائل إعلام صينية أن الصين والدول الإفريقية تدعم وتساعد بعضها البعض بإخلاص، مؤكدا استعداد بكين العمل مع غينيا بيساو والدول الإفريقية الأخرى لبناء مصير مشترك رفيع المستوى بين الطرفين. وعرب سيسوكو عن تطلع غينيا إلى التعلم من فلسفة التنمية الصينية وتجربتها، وترغب في العمل عن كثب مع الصين في القضايا متعددة الأطراف. أعلنت وزارة الدفاع في تايوان أنها رصدت حول الجزيرة 66 طائرة عسكرية صينية في رقم قياسي لهذا العام. وقالت الوزارة في بيان إن 56 من هذه الطائرات العسكرية الصينية اجتازت الخط الوسط البالغ عرضه 180 كيلومترا، والذي يفصل مضيق تايوان إلى شطرين بين الجزيرة والصين القارية. وهذا أكبر عدد من الطائرات العسكرية الصينية التي ترصدها السلطات التايوانية حول الجزيرة في يوم واحد منذ مطلع العام. وفي سياق متصل، ذكرت وسائل إعلام يابانية أن مدمرة تابعة للبحرية اليابانية دخلت بشكل نادر المياه الإقليمية الصينية بالقرب من تايوان في وقت سابق من هذا الشهر دون إخطار بكين، مما أثار مخاوف جدية لديها. ونقلت وكالة كيودو للأنباء عن مصادر دبلوماسية أن المدمرة سوزوسوكي التابعة لقوات الدفاع الذاتي البحرية اليابانية أبحرت إلى المياه الصينية قبالة تشيجيانغ في 4 من يوليو، حيث أعلنت الصين أنها ستجري تدريبات بحرية. في صحراء أتاكاما، أكثر الصحارى جفافا على الكوكب الأرضي الواقعة في تشيلي، تزينت الكثبان الرملية بزهور بيضاء وبنفسجية في الأيام القليلة الماضية بعد أمطار مبكرة أحيت زهورا في فصل الشتاء نصف الكرة الأرضية الجنوبي. وتوصف صحراء أتاكاما بأنها الصحراء المزهرة مع تفتح بذور وبصيلات مقاومة للطقس السيء وتحولها إلى زهور كل بضعة أعوام خلال فصل الربيع. لكن أمطارا غزيرة في الآونة الأخيرة سببها ظاهرة في الطقس معروفة باسم النينيو جعلت الصحراء تزهر مبكرا. وقال سيسار بيسارو رئيس قسم المحافظة على التنوع البيولوجي في المؤسسة الوطنية للغابات إن الأزهار الشتوية ليست كافية بعد لتعد الصحراء رسميا أنها صحراء مزهرة. مشاهدينا، ختاما لنشرة هذا المساء هذا تذكير بأهم وأبرز العناوين. الدراج بنيام يفوز بمرحلة ثالثة. مناقشات حول برامج النصف السنوي من السنة للاتحاد الوطني للشباب وطلبة إريتريا. المدى التي تقيم تنفيذ الخطة الخمسية لتنمية المرأة في الإقليم الجنوبي. أمريكا تعتزم نشر صواريخ توماهوك بأسلحة بعيدة المدى في ألمانيا. الصين وغينيا ترفعان علاقاتهما إلى مستوى الشراكة الاستراتيجية. وتايوان ترصد 66 طائرة عسكرية صينية بمحيطها. مشاهدينا الأكارم، هكذا نكون قد وصلنا وإياكم لنهاية نشرة هذا المساء. هذه تحيات الفريق العام، والسلام عليكم ورحمة الله.